سلام، ان شاء الله راكم ملاح. البنات اليوم جيت نشارك معكم طبق رئيسي تجي بزاف شباب. جبت لكم طاجين الزيتون بلي فولوفون مع كرية الدجاج، يجي بزاف شباب بزاف بنين، خاصة اللي يحبوا هادو من الاطباق يكونوا بريستيج. يعني حاولت نعطي فيه لمسة ديالي تكون عصرية، ان شاء الله ينال اعجابكم. اول حاجة البنات واش راح نبداو؟ عندي ندوزنوا كريات الدجاج ديالنا. عندي هنا كمية من اللحم، عفوا من الدجاج المفروم. درت له شويه معدنوس صفر بيضاء، ودرت له ملعقه كبيره من البصل المرحي، زوج الى ثلاثة مغارف تاع لا شابلور. عندي شويه قطع صغيره من الزبده. الزبده هي البنات اللي راح تطريها لنا، ضروري ديروها لانه راح تطريها بالبزاف. نديرو لهنا البنات فلفل الكحل راس الحانوت، وكذلك توابل خاصه بالدجاج، ونديرو الملح ونعجنوهم كامل. هنا البنات ما كترتش البصل لانه عندي كميه قليله ال البولي اشي. هنايا البنات بعد ما عجنتهم كامل حسيتهم شويه مازالت طريه، دونك زدت مغرف تاع لا شابلور باش هكا نقدروا نشكلوهم وما يجوناش جاريين. جاري يعني هذاك الخليط. هنا بعد ما كيما راكم تشوفوا عجنتهم. هنايا نسيت الكاميرا مشعوله، سي بوغ سا طولت، دونك ما درتش بوز. المهم البنات نبداو نشكلو فيهم كريات متساوية كما راكم تشوفوا. شكلت كريات ماشي صغيرة كامل وماشي بزاف كبيرة، عادي متوسطة، ونخلوهم بجنب ونروحو نشوفوا ونكملوا كامل. تبعوا للاخر باش تشوفوا كامل الوصفة. هنا بعد ما شكلتهم كامل البنات نروح ندير هذيك عفوا طنجرة اللي راح نطيب فيها. درت لها القليل من الزيت، وحطيت الكريات دياولي يتقلاو فيها مليح. فوالا هاكا كيما راكم تشوفوا البنات. هنايا بعد ما قليتهم في هذاك الزيت تكون قليله ماشي بزاف البنات، نحيتهم. درت لهم بابي ابسوربون باش يشرب منهم هذاك الزيت. وفي هذاك الزيت اللي قلينا فيه الكريات درت البصل، ودرت مرصو تاع الدجاج. انا ما ناكلش الفخاتين ولا ناكل غير صدر في الدجاج، دونك درت غير مرصو واحد. ودرت نفس التوابل، فلفل الكحل راس الحانوت وتوابل خاصة بالدجاج وشوية ملح. خليته يتقلى مليح هذاك البصل مع الدجاج، ومن بعد نروح نمرقه. فوالا البنات كيما راكم تشوفوا. فوالا هنا الملح. ومن بعد البنات نمرقوه بعد ما يتقلى لنا مليح، يعني تحسوا هذاك البصل كامل دبال مع الدجاج تاني كدا يدخلوا طياب. نمرقوه بالماء يكون ساخن. هنا لازم البنات نمرقوه دائما بالماء ساخن، ما تمرقوهش بالبارد. ومن بعد البنات هنا خلطته راح نغطيه بالغطاء ديالها تاع ومن بعد طنجره البنات غير يبدا ونبدا يغلي. كي يبدا يغلي لنا مليح راح نضيف هنا نخليه زروديه. يغلي. الزروديه ضيفوها على حسب الكميه تاع الافراد ديالكم. انا ضفت حوالي 3 حبات. شوفوا البنات انا زروديه نقطعها ونقليها، نرش عليها شويه ملح ونقليها. انا ما نحبهاش طيب ديريكت في لاصوص. وضفت لهنايا الزيتون كنت غليته من قبل باش تروح له الملوحيه. هنا نقول لكم البنات علاش انا نقليها وضفت هادو الكريات باش يكملوا يطيبوا اون كامل داخل ما طابوناش مليح. شوفوا البنات انا هنا ضروري دائما انا طاجين زيتون نقليها ازروديه، ما نحبش نديرها ديريكت طيب. كي تقلوها البنات تجي حلوه، رشوا عليها شويه ملح و ومن بعد هاتيك اقلوها البنات في الزيت عادي كيما لي فريت. ومن بعد كي تنحوها قطروها مليح وديروها فابي ابسوربون يشرب مليح هذاك الزيت. ومن بعد نديروها تعاود طيب في المرقه. البنات تجي بزاف بنينه وحلوه. هنا البنات كيفاش نزينو هذاك الكريات الدجاج ديالنا. عندي هنا هذاك الفرماج تاع لي ساندويتش راني طبعته بهذا الطابع، ودرت حبه تاع زيتون وهذوك لي بيك. هذا ما كنكمل كامل الكميه. ومن بعد البنات هنايا بعد ما شوفوا هذاك يعني خلاص هذاك بدات تشرب المرقه وتختار وجات هايله بالبزاف البنات. ضفت عليها هذوك الزوائد تاع الجبن تاع ساندويتش. كي نطبعوا البنات راح يبقى لنا هذوك الزوائد كامل في الجوانب، دونك انا ما حبيتش
نخليها هكذاك. درتها لاصوص جات البنات بزاف بنينه، راح تعطيها طعم بزاف بنين. هنا سي بون درتو خليته على 2 دقائق قسمه داب لي هداك الفرماج وطفيت عليه. نجيبو هنا طاجين ديالنا، واش راح نديرو؟ راح نديرو شويه من لاصوص كيما راكم تشوفوا. انا لي فولوفون البنات هنا كانوا شريتهم، يعني ماشي انا خدمتهم. آه، ش- يعني واجدين. هذه العلبة تجي فيها 12 حبة ب20 ألف، راهم تلقاهم في لي سوبيغات. فوالا البنات شوفوا راح نحط كيما راكم تشوفوا، رانا نحطهم بنفس الشكل هكا. صراحة انا قد ما نخدمهم في الدار ويجوني ملاح، بصح تاع برا يجو خفاف بزاف، باسكو الفور ديالهم تاع برا راح يجي بزاف سخون على تاع الدار، دونك راح بالخف يطلعوا ويجونا بزاف خفاف، احسن من تاع الدار. شوفوا البنات من بعد بديت ندير لها هنا طاجين زيت، ندير لها شويه من لاصوص تاع طاجين الزيتون، شويه زيتون شويه زروديه الداخل، وراح نسقيها كامل بهذيك لاصوص باش يجونا يعني اطرايا. ومن بعد هذيك البنات واش راح ندير؟ راح ندير هذاك طاجين الزيتون على الكوتي كامل، وندير في النصف هذاك المرسو تاع الدجاج، ونزينها بالكريات الدجاج اللي خدمناهم. راح تجي بزاف شابه البنات بريزونطابل. خاصه باغ اكزومبل اللي تحب دير هكا تكون عندها عرضه ولا، راه البنات ما يكلفش بزاف، اقتصادي وفي نفس الوقت بريستيج. ولا حتى اللي تحب دير روحها هكذا، تحب دير لي بلا بريستيج هكذا، راح يعجبها. هذا طبق نعرفه بيان سور من زمان، مي انا درت فيه لمسه عصريه، ان شاء الله تنال اعجابكم البنات. وهنا درت شويه فخوماج غابي. هذا شويه الفرomاج غابي شويه عيان، دونك اختاروا حاجه نوعيه مليحه. دونك البنات هاني كملت لا فيديو معاكم، ان شاء الله تكون خفيفه عليكم. وما تنسوش تخلوا لي جيم والتعليقات الجميله ديالكم وتبارطاجيو لا فيديو وتابوني، ومع السلامه.